ازيك يا جدو؟ اهلا يا حازم، ازيك؟ وحشني قوي قوي. وحضرتك كمان وحشني جدا. ازيك يا بابا؟ وحشني يا راجل يا عجوز. ده انا شباب عنك يا بكاش. سمي الله وكن معايا، حماتك بتحبك. يلا. وانا بحب بنتها. مش بقول لك بكاش؟ مد ايدك وكن معايا، خلي الواد ياكل كمان. يلا. لا والله يا بابا، واكلين واحنا جايين في السكه. وبعدين يا بابا، هو في حد يتغدى فول؟ فول؟ وماله الفول يا ابني؟ انت تعرف ايه عن الفول؟ ده الفول ده بيسموه مسمار البطن. امال ماما فين؟ مريحه جوه شويه، ما انت عارف نومه العصار يا ابني. قول لي بقى، بقالك اسبوع محدش شايفك، كنت فين كل ده؟ لا والله، كنت واخد العيال كده وقضينا كام يوم في الساحل. طب مش طمنا يا ابني عليك؟ ده احنا انزعجنا عليك وما رضيناش نقلقك. لا والله يا بابا، الموضوع جه فجأة والايام جريت. وايه يا حازم، انبسطتوا؟ انبسطنا جدا يا جدو، ده الساحل ده عالم تاني. انت عارف يا حازم، زمان كان عندي 128 عربيه صغيره كده محندقه. كنت اخد ابوك وستك وعمتك ونطلع على راس البر بقى، ونقعد بقى اشتري لهم الجردل. معقول للدرجة دي الدنيا خدتني في طريقها حتى من أقرب الناس ليا؟ بنت جدار عازل بيني وبين اللي كانوا سبب في إني أكون موجود وأكون بني آدم ولا كيان. معقول أنا كنت أناني كده وبفكر في نفسي وبس؟ وبعدين مين اللي رسم شكل الأسرة من غير أبويا وأمي؟ وإزاي قدرت أستمتع بالدنيا من غيرهم؟ مش دول زمان اللي شالوا اللقمة من بقهم وأكلوني؟ منعوا نفسهم من متع الدنيا علشاني، علموني وكبروني لحد ما اتجوزت وخلفت وبنيت أسرة، وفي النهاية أكون أناني معاهم للدرجة دي؟ أنا نفسي ربنا يمد في عمرهم وعمري علشان ألحق أعوضهم بعد ما الغشاوة اتشالت والسور اتهد. رغم إني مهما عملت مش هعوضهم جزء من اللي عملوه معايا. نفسي ما يسيبونيش بتعذيب الضمير. تعالى يا حماده، كنت بحكي لحازم على رحلات راس البر بتاعت زمان، فاكرها؟ اه والله يا بابا، احلى ايام عشنا في خيرك. مالك وشك متغير ليه؟ لا ابدا، مفيش. كنت بشرب وقلت اخش اطمن على ماما. هي امك صاحيه؟ لا نايمه، وانا ما رضيتش اصحيها. هستأذنك، هاخد حازم اروح مشوار وهرجع تاني. يلا حازم. الله، ده انا جايب لك بطيخ وعنب، خدهم معاك. ان شاء الله لما ارجع ابقى اخدهم. وبعدين تعبت نفسك، الحاجات دي غاليه دلوقتي يا بابا. مفيش حاجه تغلى عليك يا ابني، روح وهستناك. أنا عايز أتأسف لهم عن كل دقيقة مرت وهم في حال وأنا في حال. عايز أدوقهم اللي اتحرموا منه وأوريهم اللي ما شافوش قبل كده. أنا جنبكم في اللي فاضل، واللي فاضل أنا واثق إنه مش زي اللي راح، بس والله لا هسابق الدنيا والزمن، وهعيش اللي فاضل وانتوا في حضني، وهقرب المسافات أكتر بكل اللي فات. مش مسافة الطريق بس، لأ، ده كمان مسافة العيون والقلوب.